احنا هذا المكان جنابك شايفه هالكبر، هذا مطبخ كان الى هاي القاعة، عليه مصعد خدمة، وضعت فيه مرافق صحية مفتوحة على الفضاء، واحنا قاعدين منه راح يقدر يقوم ويستخدم المرافق الصحية واخوانه كلهم حوله قاعدين، ومفتوحة لا باب ولا غلق. هذه الإنسانية للذين مسؤولين عن إدارة يعني هذا الهيجي. المحكمة راح تدقق بالفيلم. بالنسبة لنا حضرة القاضي، ترى صدام حسين لو يمشي مصلخ ما تعيبوه إذا مجبر عليها، يعيبوا لسانه، يعيبوا ضميره لما يعاب. المحكمة راح تدقق في الأمر وتسهل لكم. هاي بس احنا راح ندقق، لكن العيب على أصحاب العيب عندما يكون بديهم القرار ويهينون الإنسان، أو العفو يتصورون أنهم أهانوه. والله جبال الدنيا ما تهين.